هذيك هنا في تيزي وزو. ال politique ضدي. y a un parti politique يخلص الناس باش يكسروني، يكسروا la JSK، mais ما طاقوش حتى ال politique. انا ما نديرش ال politique، jamais ندير ال politique، بصح ال politique ما ينجحش في la Kabylie.